هاي جايز، كيفكم؟ اليوم الفيديو راح يكون عن مثل ما قرأتوا بالعنوان كيف انك مثلا كيف تمشي وانت في لعبة الحيوانات. مثل ما قرأتوا بالعنوان، اقرأوا العنوان واليوم راح افهمكم كيف وتاخذوا سيلفي. فقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، وبحبكم كتير. يلا طبعا خلينا نبلش لاني متحمسة كتير، فيلا. اوه ماي جاد، راح اروح على الروبورت اللي بيكون هاد، فهمتوا علي؟ هي وارجع لكم وافوت لعبة الحيوانات. يلا طبعا هذا المكان اللي لازم تروحوا عليه، فيلا. اوه ماي جاد، لازم يكون معكم حيوان اليف. اذا ما معكم حيوان اليف ما تزبط، ماشي؟ فبتيجوا عند حيوانكم هيك، مثلا هيك، فبتكبسوا هنا وهون بنفس الوقت. هاي ما أشر عليهم، هنا وهنا بنفس الوقت لازم. 1 2 3 go. لا او ماي جاد، لا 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 لا، غلط غلط غلط، خلينا نعيد. غلط، لا لا لا، شوي، مش هيك. مش تروحوا تخربطوا، تروحوا هنا اللي عند مسح الراس، هين وهون في نفس الوقت، مش هاي وهاي. 1 2 3 go. غلط، هي يعني مش ناجحة شوي. يلا هيك 1 2 3 go. يا رب لا، كمان مرة. عادي بتف 1 2 3 go. بسم الله الرحمن الرحيم. لا لا لا، هاي ثالث مرة. 1 2 3 غلط. هاي رابع مرة. او ماي جاد صراحة مش راح اعرف اعملها. 1 2 3 طبعا راح اعملها بعدين ارجع لكم. طبعا هيك زبطت، شوفوا. بعدين تطلع برا هيك، بتستنوا هيك بتلعبوا هيك شوي، هيك وي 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 وي. شفتوا دخلكم؟ او ماي جاد. طبعا هلا بتقدروا تتحكموا. طبعا الجوال لساته معكم، فشوفوا هيا ما تلعبوا وهيا نتصور. او ماي جاد، نقدر نتصور. او ماي جاد، شفتوا الخدعة كتير سهلة وكتير حلوة، وبتقدروا انكم تمشوا. فيلا نمشي. والله حلو. نار، ايوه اضربوا. او ماي جاد، او ماي جاد. طبعا خلينا نمشي. وين انا؟ او ماي جاد، هاي حيواني. او ماي جاد، وين انا؟ خلينا نتصور. طبعا انا هيلي. او ماي، وين انا؟ محبوس. لا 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 لا، ما بدنا الكاميرا. طبعا خلاص هيك. بدنا نتصور هاي. او ماي جاد، طبعا نقدر نتحكم، بس خلينا نصور اخرى مرة. هيك راح احط هيك، ايوه. اوه شوف محلاني، والله كتير كيوت. رح نزلها ستوري، لازم تنزلوها. واو، هسا بنقدر نتحكم ورح نروح وين؟ هون. وي بنلعب. هاي مشينا. طبعا 20، انا مش رح يعطوا شيء، بس هو كان هذا الفيديو. واو ماي جاد، ولا على بس شوفوا. او ماي جاد، خلينا هلا. واو شو عملت؟ خلينا نطلع من السهم كلياتها. وهاي كانت الخدعة كتير حلوة. وبس هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله حبيتوه استمتعتوا. اذا استمتعتوا لا تنسوا اللايك والشير وسبسكرايب. بحبكم كتير، باي.